ودرجة النجاح يختلفوا من شخص لشخص. أنك تكون ناجح هي حاجة أنت تحسها قبل المحيطين بي، ووقت اللي الناس تشوفك ناجح يزيد افتخارك بروحك. برشا قصص نجاح عشتوها مع أغذياء فيهم التضحيات والتعب والمغامرة والطموح. اليوم نحب العالم الكل يشوف ويسمع أحلى قصص نجاح ويشارككم فرحة نجاحكم ويتعلم منها وياخو منها العبرة، باش يتم اختيار 12 قصة نجاح يكون عندها وقع، تكون خاصة وملهمة ومؤثرة زادة. ما عليكم كين تعملوا فيديو تحكيوا فيه على حكايتكم وتبعثوه على الواتساب على الرقم 58 53 35 98. لجنة يترأسها السيد لطفي بن ساسي من أكبر الأخصائيين في عالم الاتصال في تونس، هي اللي باش تقوم باختيار الفيديوهات ومنها باش يتنقل فريق عمل بيعدي النهار مع كل واحد فيكم لتوثيق قصتك ومسيرتك ونجاحك مهما كان جرادك. نجم تكون انت اخر اجل لقبول فيديوهاتكم باش يكون نهار 20 ابريل. مع أغذياء اشعاع نجاحك يوصل للعالم.